Please take note that the programs and other transmissions aired on Madani channel may contain clips of various occasions and audible editing. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد नियत मुमिन खैर मिन अमलिही, मुसलमान की नियत उसके अमल से बेहतर है। अल्लाह ज़वजल की रज़ा पाने और सवाब कमाने की गर्ज से सिलसिला देखने से पहले अच्छी अच्छी नियतें फरमा लीजिए। अल्लाह की रज़ा की खातिर इल्म दीन हासिल करूंगा, सीखकर दूसरों तक नेकी की दावत पहुंचाऊंगा, खास खास बातें लिखूंगा, अव्वल से आखिर देखूंगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أعزائي مشاهدي قناة المدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، والتي نتحدث فيها عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نتحدث عن سيدنا ذي النورين عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. وحديثنا اليوم أحبتي يتمحور عن حياته رضي الله عنه وإنجازاته في عهد الحبيب صلى الله عليه وسلم وفي عهد الخلفاء الراشدين الذين أتوا بعد الحبيب صلى الله عليه وسلم قبله رضي الله عنه وأرضاه. فنتحدث اليوم بإذن الله تعالى عن ذلك، ونتطرق إلى شيء من صفاته رضي الله عنه وأرضاه. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وفي رواية قال الحبيب: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. مساهمات سيدنا عثمان بن عفان في بناء الدولة الإسلامية في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. من المعلوم لديكم أحبتي أن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه كان من الأغنياء الذين أغناهم الله سبحانه وتعالى، وكان صاحب تجارة وأموال طائلة من بين أقرانه من الصحابة، ولكنه رضي الله عنه وأرضاه استخدم هذه الأموال فقط في طاعة الله جل في علاه وابتغاء مرضاته وما عنده جل في علاه، وكان صداقا لكل خير، ينفق ولا يخشى الفقر أبدا. ومما أنفقه رضي الله عنه وأرضاه من نفقاته الكثيرة في سبيل الله تحدثنا في الحلقة السابقة عن تجهيزه لجيش العسرة، الجيش الذي توجه إلى غزوة تبوك. وكان الحبيب صلى الله عليه وسلم أخبر حينما حب الصحابة رضي الله عنهم فقال: من يجهز هذا الجيش ويغفر الله له. فسمع سيدنا عثمان بقلبه هذا النداء وسارع إلى مغفرة ربه فجهز جيش العسرة. فحين ذاك أخبر الحبيب صلى الله عليه وسلم أمام الملأ: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. ومن مواقفه أيضا رضي الله عنه وأرضاه بئر روما. ما قصة هذه البئر؟ وما الذي حصل وما الذي فعله رضي الله عنه وأرضاه؟ عندما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة المنورة وجد أن الماء العذب قليل، وليس بالمدينة ما يستعذب غير بئر روما. هذه البئر التي كانت ليهودي يبيع المسلمين الماء، فكان يبيعهم بثمن كثير. حين ذاك كان الحبيب صلى الله عليه وسلم قد قال: من يشتري بئر روما فيجعل دلوه مع دلاء المسلمين
بخير له في الجنة. يعني الذي يشتري هذه البيع ويجعل الدلوة التي فيها للمسلمين هبة دون أن يأخذ مال من المسلمين، ذلك سيكون له خير له في الجنة. من السباق إلى فعل الخير مع الإمكانية؟ سيدنا عثمان. ما إن سمع رضي الله عنه وأرضاه هذا الحديث من الحبيب صلى الله عليه وسلم حتى سارع فاشتراها من اليهودي ب20,000 درهم فجعلها للغني والفقير وابن السبيل دون أن يأخذ منهم شيئا. هذا موقف آخر من المواقف التي ساعدت على بناء الاقتصاد الإسلامي في الدولة الإسلامية، توسعة المسجد النبوي. بعد أن بنى رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجده في المدينة، فصار المسلمون رضي الله عنهم والصحابة بالخصوص يجتمعون فيه ليصلوا الصلوات الخمس ويحضروا خطب الحبيب صلى الله عليه وسلم التي يصدر إليهم فيها أوامره ونواهيه كما أوحى الله سبحانه وتعالى له، ويتعلموا في المسجد أمور دينهم وينطلقوا منه إلى الغزوات ثم يعودون بعدها. بعد ذلك ضاق المسجد بالناس بعد أن كثر عدد المسلمين والصحابة في المدينة المنورة، فرغب الحبيب صلى الله عليه وسلم صحابته رضي الله عنهم أن يشتروا بقعة بجانب المسجد لكي تزداد ويزداد حجمه ويتسع لأهله. فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: من يشتري بقعة آل فلان فيزيدها في المسجد بخير له منها في الجنة. ليس لنا إلا عثمان رضي الله عنه وأرضاه، سارع رضي الله عنه وأرضاه من صلب ماله فأتى ب25,000 درهم وقيل ب20,000 درهم، فاشترى الأرض وأضافها إلى المسجد ووسع المسلمون مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. بعد هذا لنا مقتطفات وليست بكمالها، وإنما بعض أحاديث وردت في فضائل سيدنا عثمان مدحه بها الحبيب صلى الله عليه وسلم. أول هذه الأحاديث رواها سيدنا أبو موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في حائط من حيطان المدينة، أي في مكان من الأماكن، فجاء رجل فاستفتح، أي طلب الإذن بالدخول على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي موسى: افتح له وبشره بالجنة. قال: ففتحت له فإذا هو أبو بكر، فبشرته بما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحمد الله ثم دخل. ثم جاء رجل فاستفتح، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: افتح له وبشره بالجنة. يقول سيدنا أبو موسى: ففتحت له فإذا هو عمر، فأخبرته بما قال النبي صلى الله عليه وسلم فحمد الله تعالى. قال سيدنا أبو موسى: ثم استفتح رجل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: افتح له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. يقول سيدنا أبو موسى: فإذا هو عثمان، فأخبرته بما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: الله المستعان، رضي الله عنه وأرضاه. يعرف وعلم أنه ستصيبه محنة وفتنة وأنه سيقتل صابرا بإذن الله تعالى. هذا حديث. وهناك حديث آخر يرويه سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه يقول: صعد النبي صلى الله عليه وسلم أحدا، أي جبل أحد، ومعه أبو بكر وعمر وعثمان، فرجف الجبل بهم، فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: اسكن أحد. يقول سيدنا أنس: أظنه ضربه برجله، أي ضرب الحبيب صلى الله عليه وسلم برجله جبل أحد، فقال: اسكن أحد فليس عليك إلا نبي وصديق وشهيدان. نبي وصديق سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وشهيدان أي سيدنا عمر رضي الله عنه وسيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه. هذا من ناحية. نأتي الآن إلى حيائه رضي الله عنه وأرضاه، هذا الخلق الذي كان من أعظم صفاته وسمته رضي الله عنه وأرضاه.
تروي لنا السيدة عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فتقول أن أبا بكر استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مضجع على فراشه لابس مرت عائشة رضي الله عنها، فأذن لأبي بكر وهو كذلك، وفي رواية أنه كان جالسا وكاشفا عن ساقيه، فأذن لأبي بكر ودخل عليه ثم مضى فقضى إليه حاجته ثم انصرف، ثم استأذن عمر فأذن له وهو على تلك الحال فقضى إليه حاجته ثم انصرف. يقول سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه ثم استأذنت عليه فجلس، وقال لسيدة عائشة رضي الله عنها اجمعي عليك ثوبك أو ثيابك، خذي أغراضك ثيابك التي معك خذيها، فقضيت إليه حاجتي ثم صرف. أي سيدنا عثمان يقول قضيت إليه صلى الله عليه وسلم قلت حاجتي كذا وكذا وكذا ثم صرفت. فقالت السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها يا رسول الله ما لي أراك فزعت لأبي بكر وعمر كما لم تفزع لعثمان، أو قالت ما لي لم أرك تفزع لأبي بكر وعمر رضي الله عنه كما فزعت لعثمان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عائشة، أو كما قال إن عثمان رجل حيي وإني خشيت إن أذنت له على تلك الحال أن لا يبلغ إلي حاجته أو لا يبلغ إلي في حاجته. هذه رواية. وفي رواية أخرى قال أنا أستحي من رجل تستحي الملائكة منه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. في مجموع الروايتين يتحدث الحبيب صلى الله عليه وسلم عن حياء سيدنا عثمان أنه قمة، وكما تحدثنا في حديث سابق وفي الحلقات السابقة أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بأن أصدق أمته حياء هو سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه. وهنا يأتي الحديث يرويه سيدنا أنس نعيده مرة ثانية، فقال سيدنا أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي أبو بكر، أرحم أمتي أبو بكر وأشدها في دين الله عمر، وأصدقها حياء عثمان رضي الله عنه، وأعلمها بالحلال والحرام معاذ بن جبل، وأقرأها لكتاب الله أي سيدنا أبي بن كعب رضي الله عنه وأرضاه، وأعلمها بالفرائض زيد بن ثابت، ولكل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنهم جميعا. جاء الحبيب صلى الله عليه وسلم بأعظم صفة لكل صحابي من الصحابة الكبار الذين لزموا الحبيب صلى الله عليه وسلم رضي عنه، فكان من ضمنها صفة سيدنا عثمان أنه أصدق المسلمين حياء من الله وحياء من النبي صلى الله عليه وسلم وحياء من الناس. أزمة اقتصادية حلت في عهد سيدنا الصديق. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. عن ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه قال قحط المطر على عهد أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فاجتمع الناس إلى أبي بكر فقالوا السماء لم تمطر والأرض لم تنبت والناس في شدة شديدة. فقال لهم أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه انصرفوا واصبروا فإنكم لا تمسكون حتى يفرج الله الكريم عنكم. قال فما لبثنا أن جاء أجراء عثمان من الشام، أو قال أجراء عثمان من الشام، فجاءته 100 راحلة برا، أو قال طعاما، البر والقمح، أو طعام منوع، 100 راحلة. فاجتمع الناس إلى باب عثمان فطلعوا عليه الباب فخرج إليهم في ملأ من الناس وهم مجتمعون يريدون قافلته، فقال ما تشاءون؟ طبعا الذين جاءوا من التجار يريدون أن يشتروا ويبيعون للناس.
قالوا الزمان قد قحط، السماء لم تمطر أو لا تمطر، والأرض لا تنبت، والناس في شدة شديدة، وقد بلغنا أن عندك طعاما فبعنا حتى نوسع على فقراء المسلمين. فقال حبا وكرامة، يعني أهلا وسهلا، ادخلوا فاشتروا. فدخل التجار فإذا الطعام موضوع في دار عثمان، فقال يا معشر التجار كم تربحونني على شرائي من الشام؟ قافلة فيها 100 راحلة من الأطعمة جئت بها من الشام، كم تعطونني ربحا عليها؟ فقالوا للعشرة 2، لكل 10 نعطيك ربح 2. فقال عثمان رضي الله عنه قد زادني، يعني غيركم قد زادني أكثر من ذلك. فقالوا لل10 نعطيك 5. فقال عثمان قد زادني. فقال التجار يا أبا عمر ما بقي بالمدينة تجار غيرنا، فمن زادك؟ من الذي أعطاك أكثر مما يعطيك؟ إذا كان يعطيك على 10 5، فمن الذي أعطاك نحن التجار المدينة؟ فقال رضي الله عنه وأرضاه زادني الله تبارك وتعالى بكل درهم 10، أعندكم زيادة؟ فقالوا اللهم لا، ليس عندنا. فقال رضي الله عنه وأرضاه فإني أشهد الله أني قد جعلت هذا الطعام صدقة على فقراء المسلمين. رضي الله عنه وأرضاه. يقول ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه فرأيت من ليلة رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام وهو على برزون الأبلق بين البياض والسواد، عليه حلة من نور، في رجليه نعلان من نور، وبيده قصبة من نور، وهو مستعجل. فقلت يا رسول الله قد اشتد شوقي إليك وإلى كلامك، فأين تبادر؟ إلى أين تذهب يا رسول الله؟ فقال يا ابن عباس إن عثمان قد تصدق بصدقة، وإن الله قد قبلها منه وزوجه عروسا في الجنة، وقد دعينا إلى عرسه صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عنك يا سيدي يا عثمان يا زوج بنتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا هو حال سيدنا عثمان رضي الله عنه وأرضاه مع الله سبحانه وتعالى ومع حبيبه صلى الله عليه وسلم، وهذا حال الحبيب صلى الله عليه وسلم في حبه لسيدنا عثمان. ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم رضي الله عنه وأرضاه. بعد هذا أحبتي نأتي لنتحدث عن خلافته وكيف استلم الخلافة من بعد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. هل سيدنا عمر رضي الله عنه هو الذي أوكله بالخلافة؟ لنرى ماذا حصل في فترة وفاة سيدنا عمر لمحنة الاستخلاف. لما طلب من الفاروق رضي الله عنه وأرضاه أن يستخلف وهو على فراش الموت بعد أن طعنه أبو لؤلؤة المجوسي لعنه الله، فكر في الأمر مليا، من أستخلف وهل أستخلف؟ فقرر أن يسلك مسلكا آخر يتناسب مع هذا المقام، وهي أن ينتخب المسلمون هم خليفة لهم. طريقة انتخاب الخليفة الجديد تعتمد على جعل الشورى في عدد محصور هم الذين اختارهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وبشرهم بالجنة. من هم؟ 6 المبشرون بالجنة عدا أو بقية 6 الذين بشروا بالجنة من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم عدا أبو بكر وعمر. كلهم كانوا يصلحون لأن يكونوا من هذا أصحاب هذا المقام، أن يكونوا خليفة بعد سيدنا عمر وأن يتولوا أمور المسلمين. لكن سيدنا عمر أبى أن يحدد أحدا منهم، إنما ترك الأمر شورى بينهم، وحدد طريقة للانتخاب ومدة له وعدد الأصوات الكافية لانتخاب الخليفة، وحدد الحكم في المجلس، كل ذلك. أما العدد الذي حدده للشورى وأسماؤهم فكان 6.
الذين حددهم ليختاروا واحدا منهم خليفة بعد عمر، سيدنا عمر رضي الله عنه. سيدنا عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن أبي وقاص، الزبير بن العوام، طلحة بن عبيد الله رضي الله عنهم جميعا. وترك سعيد بن زيد وهو من العشرة أيضا المبشرين بالجنة، لكنه تركه لأنه من قبيلته من بني عدي، والله أعلم لكي لا يقول أحد إن عمر قد ترك واحدا منهم من قبيلته ليكون خليفة، فأبى أن يكون من مجلس الشورى. طريقة اختيار الخليفة: أمرهم سيدنا عمر أن يجتمعوا في بيت أحدهم ويتشاوروا فيما بينهم، وعبد الله ابن سيدنا عمر يكون معهم، يحضر معهم مشيرا فقط، ليس واحدا منهم، فقط من باب المشورة لهم، إعطاء الاستشارة، وليس لهم من الأمر شيء. ويصلي بالناس أثناء هذا التشاور سيدنا صهيب الرومي، قال له: أنت أمير الصلاة في هذه الأيام الثلاثة، حتى لا يولي إمامة الصلاة أحدا من الستة فيصبح هذا ترشيحا من عمر الخلافة. لم يختار واحدا من الستة لكي لا يقولون عمر رشحه للصلاة إذا هو اختاره لكي يكون خليفة. وأمر المقداد ابن الأسود وأبا طلحة أن يرقبا سير الانتخابات بين مجلس الشورى. حدد رضي الله عنه وأرضاه 3 أيام فقط لكي ينتهي الأمر بين مجلس الشورى ويحدد من هو الخليفة، وإذا زادوا عليها فمعنى ذلك أن هنالك شقة وخلاف، وسوف يتسع هذا الخلاف بين الصحابة، وهذا لا يرضاه الله سبحانه وتعالى ولا رسوله صلى الله عليه وسلم. ولذلك قال له رضي الله عنه: لا يأتي اليوم الرابع إلا وعليكم أمير تقضون الأمر في 3 أيام وتختارون. أما عدد الأصوات التي طلبها فقد أخرج ابن سعد بإسناد رجاله ورجال الثقات أن عمر رضي الله عنه وأرضاه قال لصهيب: صل بالناس 3 أو 3 وليخلو هؤلاء الرهط في بيته، فإذا اجتمعوا على رجل فمن خالفهم فاضربوا رأسه. إذا اجتمعوا واتفقوا أكثرهم على رجل خلاص، فمن خالفهم فاضربوا رأسه، لأنه يريد الفرقة بين المسلمين. يقول العلماء: فعمر رضي الله عنه أمر بقتل من يريد أن يخالف هؤلاء الرهط، وشق عصا المسلمين ويفرق بينهم عملا بقوله صلى الله عليه وسلم: من أتاكم وأمركم جمع على رجل منكم يريد أن يشق عصاكم أو يفرق جماعتكم فاقتلوه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. جماعة من الجنود عينهم أيضا رضي الله عنه وأرضاه لكي يراقبوا الاختيار ويمنع الفوضى في ذلك الوقت. فطلب عمر أبا طلحة الأنصاري وقال له: يا أبا طلحة، إن الله عز وجل أعز الإسلام بكم، فاختر 50 رجلا من الأنصار، فاستحث هؤلاء الرهط حتى يختاروا رجلا منهم. 50 رجل يكون معك ليرقب أحوال الناس ويضبط الفوضى. وقال المقداد بن أسود أو ابن الأسود: إذا وضعتموني في حفرتي فاجمع هؤلاء الرهط في بيت حتى يختاروا رجلا منهم. إذن هذه كانت عملية سير الانتخابات لاختيار رجل من الشورى. يؤخذ من هذه القصة كما قال العلماء أمور وحكم، منها أنه يجوز تولية المفضول مع وجود الأفضل. يجوز تولية المفضول مع وجود الأفضل. كيف؟ ما معنى هذا؟ سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه جعل الشورى في 6 أنفس، مع علمه رضي الله عنه أن بعضهم كان أفضل من بعض. يؤخذ هذا من سيرة عمر رضي الله عنه في أمرائه الذين كان يؤمرهم البلاد، حيث كان لا يراعي في ذلك الفضل في الدين فقط، وإنما يراعي المعرفة بالسياسة واجتناب ما يخالف الشرع. فاستخلف معاوية والمغيرة بن شعبة
وعمرو بن العاص أمراء في وقته، مع وجود من هم أفضل منهم، من أمثال سيدنا أبي الدرداء رضي الله عنه وأرضاه وهو أعلم، وابن مسعود في الكوفة رضي الله عنه وأرضاه، فهم هؤلاء أعلم من أولئك مع التفاضل في العلم والتقوى لا يعلمها إلا الله. فكان هذا حال سيدنا عمر، ويؤخذ منه أنه يجوز ولاية المفضول مع وجود الأفضل. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد هذا أحبتي لنأتي لنعرف ما الذي حصل بعد وفاة سيدنا عمر، هل طبق ما قال وما الذي حصل. لم يكد يفرغ الناس من دفن سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه حتى أسرع رهط الشورى وأعضاء مجلس الدولة الأعلى إلى الاجتماع في بيت السيدة عائشة في رواية، وفي رواية قيل في بيت فاطمة بنت قيس الفهرية، ليقضوا أمرهم في أعظم حكم يجب أن يخرج بعد وفاة سيدنا عمر، قضية هامة تهم المسلمين ودولة الإسلام بعد وفاة عمر. جلس القوم وتشاوروا وبسطوا آراءهم، واهتدوا بتوفيق الله عز وجل إلى كلمة سواء رضيها الخاصة والكافة من المسلمين أو العامة من المسلمين. ما الذي حصل؟ عندما استمع أهل الشورى قام سيدنا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وارضاه فقال لهم: اجعلوا أمركم على ثلاثة منكم، اجعلوا أمركم على ثلاثة منكم، كانوا 6، فيجب أن يتنازل 3 عن الحكم لكي يبقى 3 ننتخب من بينهم. فقال: اجعلوا أمركم على 3 منكم. وقف سيدنا الزبير فقال: جعلت أمري إلى علي رضي الله عنه، أما أنا أتنازل في حقي إلى علي. وقال سيدنا طلحة: جعلت أمري إلى عثمان. وقال سعد رضي الله عنه وأرضاه: جعلت أمري إلى عبد الرحمن بن عوف. بقي الأمر محصورا بين 3: عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعبد الرحمن بن عوف. فقال عبد الرحمن رضي الله عنه وأرضاه: أيكما تبرأ من هذا الأمر فنجعله إليه، والله عليه والإسلام لينظرن أفضلهم في نفسه. فسكت الشيخان، فقال عبد الرحمن بن عوف: أفتجعلونه إلي؟ والله على أن لا آله على أفضلكما. قال: نعم. انتهت المشورة، أنتما أنا سأكون الذي يحكم بينكما، أنا لا أريد، لكن واحد منكما أنا الذي سأستشير الناس وأرى من منكما، فتكون الأمر لي؟ قالوا: نعم. بدأ رضي الله عنه وأرضاه في اتصالاته ومشاوراته فور انتهاء اجتماع المرشحين 6 صباح يوم الأحد، واستمرت مشاوراته واتصالاته 3 أيام كاملة حتى فجر يوم الأربعاء 4 من محرم، وهو موعد انتهاء المهلة التي حددها لهم سيدنا عمر. بدأ عبد الرحمن بسيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه فقال له: إن لم أبايعك فأشر علي، فمن ترشح للخلافة؟ أنا إذا لم أبايعك أنت يا علي من ترشح للخلافة؟ فقال سيدنا علي رضي الله عنه: أما أنا أرشح عثمان، إذا لم تبايعني فأنا أرشح أن يكون عثمان إن لم أكن أنا. وذهب عبد الرحمن رضي الله عنه إلى عثمان وقال له: إن لم أبايعك فمن ترشح للخلافة؟ فقال: أرشح علي. إذا كل واحد منهم رشح الآخر. بعد ذلك ذهب ابن عوف بعد ذلك إلى الصحابة الآخرين واستشارهم، وكان يشاور كل من يلقاه في المدينة من كبار الصحابة وأشرافهم ومن أمراء الأجناد ومن يأتي للمدينة، وشملت مشاوراته حتى النساء في خدورهن، وقد أبدين رأيهن كما شملت الصبيان والعبيد في المدينة. وكانت نتيجة مشاورات عبد الرحمن بن عوف أن معظم المسلمين رضي الله عنهم جميعا كانوا يشيرون على سيدنا عثمان بن عفان، ومنهم من كان يشير إلى سيدنا علي رضي الله عنهم، إلا أن الأكثرية كانت تشير إلى
سيدنا عثمان بن عفان. في منتصف ليلة الأربعاء قضي الأمر، ذهب عبد الرحمن بن عوف إلى بيت ابن أخته المسور بن مخرمة، فطرق الباب فوجد المسور نائما، فضرب الباب حتى استيقظ، فقال: أراك نائما، فوالله ما اقتحمت هذه الليلة بكبير نوم. ينطلق صدر الزبير وسعدا، يقول: فدعوتهما له فشاورهما حتى دعاني، فقال: ادعوا لي عليا، فدعوته فناجاه حتى ابهار الليل، حتى يعني أظلم الليل، ثم قام علي من عنده، ثم قال: ادعوا لي عثمان، فدعوته فناجاه حتى فرق بينهما المؤذن بالصبح. هذا فجر الأربعاء بعد أن وجمع عبد الرحمن بن عوف الصحابة، وتكلم مع علي، وتكلم مع عثمان، وتكلم مع الزبير وطلحة. ما الذي خرجوا به؟ هذا ما سنعلمه بعون الله تعالى في حلقتنا القادمة بإذن الله جل في علاه، مع سلسلة نجوم الهدى ومع سيدنا عثمان. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا وإياكم لطاعة حبيبه صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا من الذين اهتدوا على هديهم نجوم الهدى، حينما قال عنهم صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بمن اهتديتم اقتديتم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. Please send us your views and ideas regarding the program which you have just viewed to the following email address: feedback@madanichannel.tv, or text to the following numbers: 030126127176 and 0312492139.